السلام عليكم اخواتي اخواني، مرحبا بكم معنا فيديو جديد، vlog جديد، سيوات ليلى العميريه. vlog اليوم جينا لواحد البحيرة يعني جنب بيربينيون، صراحة زوينة بحيرة وجلسه وزرده، يعني حديقة وبحيره زوينة ودايرين فيها السوايه، يجيو فيها العائلات، شوا يجيو ليها العائلات، يجيبوا الشوا، يجيبوا غداهم، يجيبوا ال goûter ديالهم. الصراحة زوينة ما شاء الله. يعني كاين فين بنادم يخرج وليداتو السبت والحد. المهم غتابعوا معنا الفلوغات. تحياتي لكم من اختكم سيوات ليلى العميريه. ما تنساوش like، abonner، بارطاجيو معنا. هانتوما هنايا كيكريو هاد اللعيبات هادو. برافو، اجي عندك طيحه. هانتوما شوفوا تبارك الله هاد البحيرة هادي، كيدخلوا هنايا الفلوكات، البطويات الصغار. نتابعوا معنا ال vlog. كتجيب السوا ديالك مرقد، كتجيب ال goûter ديالك اللي بغيتي. العائلات ماشي المغربية، يعني الفرنسية، كاع العائلات اللي كاينين هنايا من جميع الجاليات. مرحبا بكم، ما تنساوش like، abonner، partager، وتابعوا معنا الفلوغات على قناة سيوات ليلى العميريه. بارطاجيو، صلوا على الحبيب مصطفى عليه الصلاة والسلام.